هذا مشاهدينا الكرام نفتح ملفنا الأول للنقاش طبعة جديدة للصالون الدولي للعقارات السكنية والمجمعات السياحية في 25 من شهر فبراير. وصالون العقارات السكنية والمجمعات السياحية ماذا سيضيف؟ كل هذا أكثر مع ضيفي سيد محمد مكركب محافظ الصالون الدولي للعقارات السكنية والمجمعات السياحية. صباحك سعيد سيدي الكريم وأهلا بك معنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جميل. إذا صالون في طبعته الرابعة، أكيد التحضيرات والاستعدادات وكيف ستكون هذه الطبعة ليس مثل طبعات السابقة. اليوم تحدي جديد لإنجاح طبعة رابعة، يعني كيف هي ربما آخر تحضيراتكم واستعداداتكم لهذه الطبعة؟ أشكركم على كل حال. السلام عليكم. عليكم السلام. اليوم حددنا كما قلت هذا الصالون لا 4e édition على كل حال. Et bon, bien sûr, à chaque fois, bien sûr, si on est là à la 4e édition, c'est que vraiment حبينا يكون فيها تصحيح ويكون فيها حاجات جدد. ليفيمون كانوا نواقص في لي بريسيدونت éditions. منهم سادير اليوم يتميز هذا الصالون الإديسيون تتميز ب عطينا له طابع دولي بحضور شركات إماراتية، حضور شركات مصرية، شركات تركية اللي عندهم الخبرة اليوم في مجال السكن الترقوي و toute construction confondue. Alors ce qui fait donc maintenant حبينا فاني التجارب تاع هذه البلدان يكون لينا يكون يفيدنا ويفيد المقاولين اللي يكونوا معنا، سادير لي بروموتور اللي يكونوا معنا. و سادير اليوم encore une fois la période de ce salon تحت في وقت اللي يليق، سادير اليوم ساكن راهو في ترقية على كل حال، سادير راهو تميز بالنوعية ونحبوا يكون بلوس باسكو فريمون اليوم فاني شفنا ليكسبيريونس ترك ولا إماراتي وصلوا واحد الدرجة اللي فريمون ينجزوا رابيدمون و افيك اون كاليتي بارفيت. واليوم أنا نشوفوا في التيران يسمى لي كونستركسيون سكن ترقوي راهو فانيك في مستوى. راهو اليوم نقدروا نبنيو في قلب وسط المدينه وبغير احراج المحيط. هذه اللي كانت ما عندناش بكري. صدير اليوم حبينا يكون هذا الصالون يتميز بهذه الطريقه تاع التجارب البلدان المتطوره في هذا المجال. يكونوا فانيك في الصالون هذا فانيك يتميز ب en marge de ce salon il y aura des conférences bien sûr thématiques où pratiquement on parle de montage financier, ça va être les banques avec nous. Aussi pour l'occasion ça va être le montage avec, c'est-à-dire dans la conférence il y aura des intervenants pour le financement islamique. Il y a aussi le foncier, l'événement, c'est une préoccupation majeure pour le promoteur. Donc il y aura des experts avec nous, un expert qui va donner des précisions concernant c'est-à-dire les modalités, les nouvelles lois, les nouveaux mécanismes pour bien construire. Donc pratiquement le salon, c'est-à-dire on a un écho très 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 favorable où c'est-à-dire on a des promoteurs, on a des institutions qui seront avec nous, on a dans le dispositif on a le VGAR qui va nous accompagner. Il y aura le fonds de garantie des promoteurs aussi, il nous a promis d'être avec nous. Là bien sûr, Inch'Allah c'est-à-dire dans l'attente des promoteurs. Et on aura avec nous bien sûr les banques comme on a précédemment parlé. Et les assurances aussi, il ne faut pas négliger les assurances dans toute forme de construction, de promotion. Alors donc aujourd'hui les choses se déroulent
normalement, où pratiquement on a aussi investi dans la médiatisation, bien sûr, de ce salon. Il y aura pratiquement un affichage de panneaux à travers des villages les plus importantes. Il y aura Alger, il y aura Blida, il y aura Oran, il y aura Constantine. Ça y est, l'affichage il est visible, on peut le voir à Tizi Ouzou, Boumerdas. Et bien sûr, on va passer aux médiatiques télévisées, radio. ان شاء الله ربي كما قال لك سيفوت. انت سيدي الكريم تحدثت في نقطه مهمه يعني فيما يخص مشاركه الدول الاجنبيه، احنا نسعى جاهدين لتطوير قضيه سواء العقارات السكنيه، تطوير يعني السكنات التي نقوم بإنتاجها في الجزائر سواء من طرف الدولة ومن طرف الخواص، فيما يخص أيضا المجمعات السياحية. الجزائر اليوم يعني تفتح المجال للاستثمار في القطاعين، يعني سواء فيما يخص السكن أو فيما يخص السياحة. اليوم الاستفادة من الخبرات الدول الأجنبية، تحدثت عدد من الدول اللي مشاوا في هذا المجال، لا بأس أن نستفيد من خبراتهم، وإحنا مقبلين على صالون يعني دولي من حجم صالون الدولي للعقارات السكنيه والمجمعات السياحيه في الجزائر في قصر المعارض صالون البحري بالصفاكس. هي فرصه حتى انت ما قلت المقاولين الجزائريين من يحتكوا بهم، الاكتشاف ربما العمل الذي يقام والتطور اللي يوصل له مجال سواء في قطاع السكن او حتى المجمعات السياحيه. هنا يسمى انا نحسوا باللي فيه تطور. هنا اليوم السكن بصفة عامة والترقوي بصفة خاصة فيها تطور كبير بين اللي كنا مخصوصين سادير ابسط الوسائل سي لونتربريز. ماتنون الحمد لله كما قال لك اليوم اون بو سادير اليوم واحد يشهد بعينه باللي كما قال لك اون بو كونستروي نيمبورت كال بروجي ونصات من العين. كاين مشاريع هنا اليوم على مستوى العاصمة. تشوف جامعة بن خدة باغ اكزومبل، المشروع تاع المطار، ولا مسجد الأعظم الأكبر الجزائري. الوغ دونك هذه كانت هنا مخصوصين فيها. مي اليوم أنا في واحد سادير اون بيريود نفتخروا باسكو فريمون واحد كي يروح يسافر دون ان بيي ما يساب بلادنا الله يبارك راهي في تنمو حقيقي، ماشي ماناش نديرو في سادير اون في با دو بوليتيك مي هنايا الناس تلاحظ بالملموس باللي كونكوا هي دي انجازات كبيره اللي صدرهم رئيس الجمهوريه. وهنا اليوم رايحين في سياق لو بروغرام دو بريزيدون باسكو فريمون اليوم واحد ما ينكرش باللي كان فيها اوتوروت اس واس، كان فيها اليوم انجازات كبرى كما قلت نشوفوا على مستوى العاصمه باك ولا نخرجوا على العاصمه. دونك هنايا اليوم وصلنا للمرحله وين نقدروا ننجزوا نابورت كال بروجي et dans n'importe quel c'est-à-dire standing et dans les meilleurs délais. هذه اللي فريمون وصلنا لها وهذه اللي نفرحوا ومازال كما قلت الخير قدام ان شاء الله. جميل ان شاء الله. كيف ستكون مستوى اقول المشاركه الجزائريه في هذا الصالون وفي هذا المعرض؟ يعني حتكون في مشاركة جزائرية. نعم أكيد بالإضافة إلى عدد من الدول الأجانب. يعني نعم. كيف حتكون المشاركة الجزائرية؟ المشاركة نعاود نوليو يسمى كما يعني كونكورونس. بالفعل. هنايا باش هنايا دوك الأجنبي اللي يجيب كما تاع شركة الإماراتية elle vient pour la première fois en Algérie. C'est-à-dire هي اللي دات برج الخليفة. Alors donc, elle va constater qu'on est qu'un pays qui construit bien, où nous des promoteurs immobiliers algériens, تاع مستوى واللي vraiment كما قلت سواء يهضروا بالكم ولا بلا كاليتي ولا c'est-à-dire donc اليوم ما عندناش العقده، on n'a pas de complexe. الحمد لله قلت لك vraiment le seul pays qui m'a impressionné وين التجربه تاعهم رايحه doucement mais sûrement c'est la Turquie.
اسطنبول باغ اكزومبل اليوم لا فان دو لاني تروح تشوف اسطنبول واحده اخرى. واحد اللي يروح يفيزيتي لا فان دو لاني برك باسكو كانوا مشاريع في انجاز ويخلصوا لا فان دو لاني، تروح لا فان دو لاني تو فا تروفي اسطنبول واحده اخرى، ما كان لا باري لا هذيك لا هذيك، سافا فريمون حاجه من نوعيه ما كلش. تركيا ستكون حاضره في الصالون. ستكون حاضره ب4 شركات ان شاء الله. Alors donc c'est pour cela que اليوم هذا الصالون يتميز بالحضور تاع بلدان اللي عندهم تجربه في السكن بصفه عامه والترقيه العقاريه بصفه خاصه. جميل. اي اضافه اخرى ربما سيدي الكريم؟ هناك الاضافه سي هنا باش نطمئنوا صدير اللي خاطر علاش هنا درنا ان ميساج جوست على مستوى المحلي يسمى او نيفو دو سونتر. هنا اون فو بيان كيما قلت اليوم يسمعوا بينا في لاس ولا في الواس ولا يتلاحقوا بينا باش ان شاء الله يكونوا كيما قال لك يعطيو التجارب تاعهم وباش نسيو نوصلوا النتائج المطلوبه ان شاء الله. جميل. وهذا من اجل تطوير المجال قطاع السكن وايضا المجمعات السياحيه. بارك الله فيك. جميل. شكرا جزيلا لك استاذ محمد الكرك محافظ صالون الدولي للعقارات السكنيه والمجمعات السياحيه لوجودك معنا اليوم على كل التفاصيل ونتمنى لكم التوفيق. بارك الله فيك، يعطيك الصحه استاذ. شكرا لك. إذا مشاهدينا الكرام، قبل أن نفتح ملفنا الثاني للنقاش لا بأس أن نشير إلى هذا الخبر، حيث انفعل السيد وزير الصحة والسكان وإصلاح المستشفيات خلال زيارته